بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحضور الكرام والسادة العلماء والطلاب الأعزاء، نرحب بكم في هذا المجلس العلمي المبارك الذي نجتمع فيه لنجدد صلتنا بكتاب الله تعالى ولنستحضر دوره العظيم في بناء الإنسان وتهذيب المجتمع، ولندرك حقيقة لا تزول بتغير الأزمنة ولا تضعف أمام تحولات الحضارات. إن الإنسانية اليوم فهي تتخبط في أزمات أخلاقية وصراعات فكرية وفوضى تشريعية، أحوج ما تكون إلى دستور عادل ومنهاج رباني يضع للحق ميزانه وللواجبات حدودها وللحريات ضوابطها، وذلك كله لا يجده الإنسان إلا في كتاب الله المبين. فالآن ننتقل إلى فقرة الخطابة ونستمع إلى كلمة تبين مقالة القرآن، فأدعو الطالب الفاضل في هذه الجامعة محمد مطيع الله أن يأتي ويخطب حول موضوع الأقصى في قلوبنا، فليتكرم مشكورا وله منا حسن الاستماع ووافر الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة والمستمعون الكرام والحاضرون الأجلة، إني أريد أن أقدم أمامكم نبذة من القدس، هو المسجد الأقصى. قال الله تعالى في شأنه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. هو أحد القبلتين حيث توجه إليه المسلمون في صلاتهم، وهذا المسجد الذي فيه أما نبينا وسيدنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، ختم النبيين وإمام الأنبياء بجميع الرسل والأنبياء الذين قد بعثهم الله جميعا في هذه الدنيا منذ خلقها للدعوة والإرشاد ولهداية كل إنسان. أيها المستمعون الكرام، إن المسجد الأقصى ليس مجرد حجارة ومبان، وليس مجرد بقعة مباركة أو معلم تاريخي، وإنما هو رمز لعقيدتنا وعنوان لوحدتنا، بل هو جزء من عقيدة كل مسلم خلق على وجه الأرض أم يخلق. أيها الإخوة في الله، لقد كان الأقصى محطة الإسراء والمعراج، حيث أسرى الله بعبده النبي الرسول صلى الله عليه وسلم ليلا من المسجد الحرام إليه ليعرفه مكانة سامية لهذه الأرض المباركة. لقد ورد في الكتاب والسنة من فضائل القدس ما نستطيع أن نستوعبها الآن. إن الأقصى أمانة في أعناق الأمة الإسلامية، وقد كانت هذه الأرض وما زالت مهوى أفئدة المؤمنين وأكباد الشعوب المسلمين. أيها الإخوة الفضلاء، لكن الأقصى ما زال فتنة للقوم الظالمين الغاشمين، لعنهم الله والملائكة والناس أجمعون، والقادة المسلمون لم يزالوا يبذلون قصارى جهودهم لتحريره ويجندون كل طاقاتهم له. فالأقصى ثم تحريره مرات عديدة عبر التاريخ الإسلامي، فأولا ثم تحريره على يد أبرز قادة الإسلام وثاني الخلفاء الراشدين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. أيها المستمعون الكرام، فيجب علينا
أن نعلم أبناءنا وأجيالنا القادمة مكانة مرتفعة سامية للمسجد الأقصى في الإسلام، وأن نزرع في قلوبهم حبه، فليدعو الله أن يحرره ويخلصه من الجبائرة ويعيده إلى حظيرة الإسلام والمسلمين. وبذا أختتم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.